قلبي، انتم اكيد يشيع قلبكم، يعني مو جهر، غضب الله، غضب الله ما ذبهم براسنا. ايده وسخة من الاكل، خلص اكل غير يروح للحمام يغسل، اجي على الكرسي، مسح ايدي انا بالكرسي، ادري ليش هيك يا ابني، ليش؟ والله مو شلعت قلبنا، ما يصير هيك. انا عندي قد حل يعني حتى للاسهل، احسن ما طول يوم يا ماسحه ماسحه ماسحه، اشيله اخليه بالغساله. هذا هو. وجبت شنو وجوه الكراسي اللي تكون بهالشكل، كلش حلوة، بيهن الالوان حلوة هن، وتخلصون من هاي السالفة ودوخه الراس، وهم شاملات بالعرض، سعرها 4750، سعر القطعة واحدة بس، مو قطعه لو قطعتين بي، قطعه لو قطعتين بي، تشيز قطعه قطعتين، هو المهم سعر 4750، وهذا الوانه شوفوا، وداخل بالعرض، يعني تشترين 3 يصير حسابك 10,000، تشترين 6، لا والله شوفوا بعد كم قطعه، 1 2 3 بي، 3 قطع يجي عيني حبيبات، كلش زين، وخلصي ديناتك يعني كاس من القصر.